السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نخدموا فيها login form ديالنا، يعني غادي ندخلوا بيانات من هذيك ال login في ال input ديال ال email وال password، ويتحقق ليا واش هذاك الايميل اللي دخلت صحيح ولا لا، وإلا كانوا صحاح بجوج يدخل لي ال dashboard، كان شي غلط يا اما في الايميل يا اما ال password يطلع لي message بال JavaScript بلي راه ايميل غلط او لا ال password غلط. donc في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعلموا بزاف ديال الحوايج. وبالنسبة للناس اللي جداد ومازال ما تفرجوا في الفيديوهات اللي قبل، كاين واحد الفيديو خدمنا فيه ال design ديال login و register form، وكاين الفيديو الاخر اللي خدمنا فيه register form باش insertينا درنا ال insert ديال ال data في ال database. donc اول حاجة غادي نديروها هو غادي نكريي واحد ال fichier ديال login php login.php. غادي ندير tag ديالي ديال PHP بحال هكا، وغادي ندير هكا. اول حاجة غادي نديرها دابا هي غادي ن includeي ال connexion ديالي cnx.php، وغادي نديرو بحال هكا. بلاتي هنايا نسينا ما درنا اقواس ونسدو القوس. هنايا اول حاجة غادي نديرها هو غادي نعيط على هادوك المدخلات، يعني داكشي اللي غادي يدخل ليا من les inputs في ال login form اللي هما هادو، باش يبانو لكم مزيان اللي هما هادو. غادي نعيط، عندي جوج ديال les inputs، غادي ندير واحد la variable سميتها ايميل كتساوي $post، نديرو ليهم هنايا ايميل، وهنايا $password كتساوي $post عفوا، ونديرو ليه password بحال هكا و point virgule. ما تنساش les points virgule، راه كنركز عليهم بزاف الدراري حيت غادي يمرضوكم في ال PHP بزاف. donc هنايا غادي نكريي واحد ال requête SQL، غادي نسميها $SQL كتساوي select all from la table users اللي هي هادي، نديرو localhost dashboard، نديرو phpMyAdmin. نسيت ما شعلت الاباتشي. هنايا غادي ندخلو ال course بحال هكا، وغادي ندخلو ال users. معرفتش علاش هادشي طالع هكا. اوكي، هنا غادي ندخلو ال users، هادي هي la table، يعني غادي نجيبها هنايا نقول ليه all from users where هاد الحقل ديال الايميل. حاول انك تكتب نفس هذا اللي عندك هنا يكون بالضبط هو هذا الحقل. انت باغي تقلب بال password تقلب بال password، باغي تقلب بال username قلب بال username، ولكن حنا هنا غادي نقلبو بال password بال email عفوا. كيساوي واش مطابق لهذا اللي هو غادي يجيني من ال form. وهنا غادي نديرو $email اللي هي ديك la variable ديالنا. donc هادي هي la requête SQL ديالنا. شنو قلت ليه هنايا باش تفهم مزيان؟ قلت ليه اودي سير قلب ليا في هاد la table users في الحقل بالضبط ديال الايميل، واش داكشي اللي كاين هنايا مطابق لهاد الايميل اللي داخل ليا من ال input. باش نطبق هاد la requête SQL غادي نكري واحد la variable اخرى نسميها result، result كتساوي ليا $cnx query، يلا العربية خرجت من الجنب، query، ونقول ليه $SQL بحال هكا. donc هنا اشنو قلت ليه في هذا الكود؟ قلت ليه طبق لي هاد الشيء هذا ال query SQL طبقها ليا. وهنا راه درت هاد la variable result باش نبقى نعيط عليها كل مرة وقت ما احتاجيت ليها. دابا هنا غادي ندير واحد ال if condition، غادي ندير بحال هكا if $result arrow number of arrow، نشوفو ياك ما داير l'anglais، arrow اكبر من 0. وهنا غادي نفتح ندير بحال هكا، غادي ندير واحد la variable $user كتساوي، المهم الدراري غادي نشرح هادشي كامل باش تفهموه. $result ندير واحد ال arrow fetch assoc، fetch assoc. بحال هكا، ونسدو نديرو point virgule. باش نشرح لك مزيان في هاد la partie ديال هاد الكود هذا اللي درت، قلت ليه تحقق واش فعلا لقيتي المستخدم اللي كيطابق الايميل ديالو بهاد الايميل اللي دخل ليا من les inputs. وبالنسبة لهاد user dollar، هاد la variable ديال $user، قلت ليه جبد لي كاع هذوك البيانات اللي خاصة بهذاك المستخدم اللي هو هذا اللي عنده نفس الايميل. donc هنا غادي ندير في وسط منه واحد ال if condition اخرى، if condition غادي ندير فيها $users، غادي نديرو بحال هكا password واش مطابق لهاد $password اللي هي، عفوا درنا شي غلط، password اللي هي هادي اللي هاد la variable. هنا نسدو هاد القوس هذا وهنا غادي نفتحو بحال هكا. اشنو هنايا قلت ليه؟ قلت ليه درت واحد ال condition اللي هي $user، هاد ال password هادي راه هو هاد الحقل اللي عندي هنايا، شتيه هو هاد الحقل. يعني شنو قلت ليه هنايا؟ شوف لي هذاك ال users اللي شوف لي في la table users بالضبط في هاد ال password واش مطابق على هاد ال password اللي دخل ليا من هنايا من هاد les inputs، بحال هاديك تقريبا ديال هنايا. هنايا شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد ال echo اللي غادي ت afficher ليا وهداك الا كان هداك الايميل وال password صحاح يدخلني direct لل dashboard. donc هنا شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد ال echo بحال هكا، وغادي ندير في وسط منها نفس السكريبت اللي عندي في ال register form. غادي نجيو لهنايا وغادي نكوبيو هذا بحال هكا، وغادي غير نعدلو عليه هنايا، نديرو contrôle V. شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نجيو نديرو هنايا بالعربية تم التسجيل ولا تم تسجيل الدخول بنجاح، تسجيل الدخول بنجاح بحال هكا. وهنا شنو غادي نقول ليه؟ رجعني، يديني لل dashboard، dashboard باش نبدلو العربية dashboard بحال هكا. نمشيو نكريو هاديك ال dashboard، نكوبيو هادي contrôle C، غنديرو بحال هكا ونكريوها ونديرو واحد ال div ونديرو hello world بحال هكا. donc مزيان حتى لهنايا الامور كلها مزيانه. هنا غادي نديرو else بحال هكا. هاد ال else يعني في حاله ما تحققش هاد الشيء هذا ي afficher ليا باللي ال password غلط، يعني غادي نقول ليه نفس ال plan ديال هادي، غادي ندير ليه بحال هكا وغادي ندير بحال هكا وندير هنايا بلاتي نحيدو هادي كاملة ونديرو بحال هكا، نديرو بحال هكا ونديرو هنايا كلمة، نديرو عربية كلمة المرور غير صحيحة. مزيان، يعني باش نفهمو مزيان هاد الكود، هنا قلت ليه قلب ليا في هذيك la table users بالضبط في هاد الحقل ديال password اللي هو هذا، واش كيطابق ليا هاد ال password اللي دخل ليا من les inputs. الا كان صحيح دخل لي مباشرة ال dashboard ديال، طلع ليا واحد ال window alert باللي فيها تم تسجيل الدخول بنجاح، نكليكي على OK وديني direct لل dashboard. وإلا ما تحققش هاد الشيء هذا بالضبط، درت ليه else ودرت ليه فيها window alert كلمة المرور غير صحيحة، ويرجعني لل dashboard، ويرجعني عفوا خصو يرجعني هنايا لل login، نديرو login.html. هنا غادي نزيد واحد ال else اخرى اللي هي غادي تكون خاصة بالايميل، اللي هي ديال هاد ال if condition، بلاتي باش يكون داكشي باين نديرو بحال هكا، وهادي غادي نحيدوها من هنايا، عفوا غادي نديرو هنايا else وغادي نديرو بحال هكا، وغادي نديرو echo نفس الشيء، نديرو هنايا نديرو point virgule. مزيان، هنايا غادي نقول ليه مثلا البريد الإلكتروني غير صحيح، البريد الإلكتروني غير صحيح. مزيان، هاد ال else هادي راه خاصة بالايميل، يعني في حالة ما كان الايميل غلط اللي هو هاد ال result هادي ي afficher ليه باللي البريد الالكتروني غير صحيح. Donc حتى لهنا الكود ديالنا مزيان، بقى لينا غير نتيستيو. Let's go نتيستيو. هنايا غادي نديرو local، يلا العربية ديما، localhost. ها هو هنايا عندنا register. غادي نمشيو لل partie ديال login، غادي نديرو مثلا هنايا نديرو هاد الايميل هذا اللي déjà درنا ونخربقو في ال password، نشوفو شنو غادي يطلع لينا. نديرو login، ما كيطلع لينا والو. نشوفو شنو هو المشكل. غالبا غادي نكونو نسينا هادي. نديرو login.php. Let's go نتيستيو، خربقو شي حاجة في password، عندنا شي حاجة ماشي هي هاديك. بلاتي، علاش كيطلع ليا هنايا login.html؟ ها هي، نتيستيو عاوتاني login، البريد الالكتروني غير صحيح. ربما يمكن كان عندنا شي غلط الاخوان. نشوفو هنايا، نحاول نكومونتي هادو باش نعرف شنو هو المشكل اللي عندي. بلاتي، غادي نحاول انني نكومونتي هاد الايكو بحال هكا، ونديرو بحال هكا، ونديرو بحال هكا. Let's go نتيستيو باش نشوفو الغلط اللي كيطلع لينا. نديرو شي حاجة في ال password، login هاكاك. هنا عندنا undefined array key email في ال line 6، ال line 7. نتأكدو شنو هو المشكل. 6، 7، donc هادو باينين غادي يكونو نسينا غير ال name. غنديرو هنايا ايميل ونديرو هنايا name password بحال هكا. نريفريشيو باش نشوفو، باش نتأكدو ياك ما كاين شي حاجة ماشي هي هاديك. نديرو نفس ال plan. عرفتي هادو راه كيمرضو، الا كان عندك فيهم غير شي حاجة ماشي هي هاديك غادي تمرضك. نعاودو نريفريشيو تاني à zéro. Let's go. مزيان، dollar post في ال line 7 ماشي هي هاديك. ال line 7، هادي غادي تكون majuscule، هادو كاملين غادي يكونوا majuscule. Okay، refresh. بقى لينا ال line 14 ديك الساعة. دابا غادي نحيدو هاد les commentaires هادو، ندير لهم بحال هكا. عرفتي مع هاد ال PHP غادي تمرضك، ما كاين غير les erreurs، erreur على erreur. Let's go نتيستيو عاوتاني، على الله يخدم لينا هادشي مزيان. Login، قال لك البريد الالكتروني غير صحيح. نديرو عاوتاني يوتيوب ونشوفو شنو مسميين هنايا، دايرين ليها بحال هكا، نشوفو شنو غادي يدير. Login، البريد الالكتروني غير صحيح، يعني كاين عندنا شي حاجة اللي ماشي هي هاديك. شنو قلنا ليه هنايا؟ نفيريفيو مزيان. قلنا ليه if dollar result num rows. هنا عندنا غلط، نديرو rows. سمحوا لي الاخوان، هنا كاين واحد الغلط اللي تقول نتيستيو عاوتاني. نديرو login، كلمة المرور غير صحيحة. Okay، كاين الغلط عندنا هنايا في هاد ال rows هادو، كنا دايرين a row، حنايا خصنا نديرو rows. Okay، let's go نتيستيو بحال هكا، نديرو login، تم تسجيل الدخول بنجاح، وهو دخلنا ال dashboard ديالنا اللي هي هادي. مزيان. Donc دابا نحاولوا اننا نغلطوا في ال password. خصو يطلع ليا دابا باللي راه ال password اللي دخلت غلط، كلمة المرور غير صحيحة. مزيان، هنا نحاولوا نديرو شي ايميل اخر، @gmail.com، نديرو مثلا شي حاجة. انا خصو يطلع ليا ايميل غلط، البريد الالكتروني غير صحيح. مزيان، donc حتى لهنا الامور كلها مزيانه. هذا هو الكود الدراري، غادي نخليه لكم ان شاء الله في ال GitHub ديالي، غادي تلقاوه هنايا في ال lien لتحت، بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوا. هاد. هذا ال projet هذا ويخدموا عليه، ولا اللي بغى ياخذو ويفهم مزيان كل حاجه. donc هادشي اللي كان في هاد la vidéo. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نخدموا فيها على ال dashboard، غادي نخدموا فيها ال logout، وغادي نخدموا بال design ديال ال Bootstrap، يعني غادي نخدموا ب library ديال CSS باش اننا ما ياخذ ليناش داكشي الوقت بزاف في التصميم ديالو بال CSS. فلهذا غادي نخدموا بال Bootstrap ان شاء الله. so هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.